السلام عليكم، احمد رويال من رويال تيم. النهارده هنشرح اللي هو ازاي تعدل بالرابط وتعمل مثلا لايف تكست في رابط، يعني تكست تضغط عليه يوصل لك على رابط، ونعمل برضو الاي فريم. هتعرفوا الحاجات دي النهارده باذن الله. طبعا دي اللي احنا خدناها المره اللي فاتت اللي هو بتاع الصوره. وطبعا مش تنسوا اللي هو كل يوم لازم تراجعوا على الاقل ساعه تذاكروا، وبرضه لازم تراجعوا على القديم 5 دقايق بالكتير، او يعني اقل حاجه قصدي 5 دقايق عشان يبقى افضل وافضل. محدش ينسى يشترك في القناه ويعمل لايك ويكتب كومنت عسل زيها. طيب هنيجي بالشكل ده، واول حاجه نمسح الكلام ده كله لان احنا مش محتاجينه، بس احنا ممكن نحتاج الصوره كمان شويه او بعدين يعني. طيب دلوقتي احنا هنيجي بالشكل ده، هنحط ايه وبعدين هيرف او ثواني بس ايه هيت على طول نجيبها عشان يظبط لنا ده كله بسرعه كده ويسهل علينا الموضوع جدا. تمام. طيب هنكتب في النص ايه؟ هنكتب هنا في النص الرابط اللي احنا عاوزينه يفتح. فعلى سبيل المثال عاوز يفتح رابط القناه ده كده، كوبي وهنا بيست على اساس يفتح الرابط بتاع القناه. تمام كده تمام. وبين الاثنين او بين ده وده الناحيه نكتب ايه ده، يعني نكتب الكلام اللي هيتكتب. على سبيل المثال رويال تيم شانل على سبيل المثال، كنترول اس وريفرش. اول ما نعلم عليها هتلاحظ تحت اللي هو كتب حاطين لي الرابط اللي هو هيفتح، بس لو ضغطت عليه هيفتح لي الرابط في نفس الصفحه. لاحظوا على كلمه في نفس الصفحه حطوا تحتها 1000 خط، في نفس الصفحه حط لي الرابط. تمام كده تمام. وهيفتح معانا الصفحه عادي جدا زي ما انتم شايفين، فتح الصفحه عادي جدا. بس احنا هنرجع لورا ان احنا دلوقتي في الصفحه العاديه بتاعتنا اللي احنا بنعمل فيها. تمام تعالوا بقى نكمل. فدلوقتي هيقدرنا ان احنا نحط كلام او ما هيضغط عليه يوديها على رابط عادي جدا بكل بساطه. طيب احنا ممكن بقى نعمل ايه تاني؟ ميزه حلوه برضو هقول لكم نقدر نعمل ايه. ممكن نيجي بعدها هنا كده ونكتب تارجت اهيت كده، ونحط مثلا على سبيل المثال بلانك لقيت كده وبلانك. طيب يعني ايه بلانك؟ يعني يفتح لي صفحه جديده. احنا بنتحكم في الموضوع، احنا بنقول له افتح لي صفحه جديده. اوكي يعني تاب جديد واعمل لي فيه. طب يعني ازاي تاب جديد؟ يعني بدل ما اضغط كليك يمين بعدين اوبن لينك نيو تاب، لا، والحصص اول ما انا اضغط عليها كده بتتحول للون احمر. تمام. برضو كل الالوان والحاجات دي ممكن نتحكم فيها على السي اس اس، اي حاجه نقدر نتحكم فيها السي اس اس. السي اس لغه وصفيه غير الاتش تي ام ال اللي هي لغه الموقع نفسه، البيئه نفسها بتاعت الموقع بالاتش تي ام ال. لغه على فكره لغه الاتش تي ام ال سهله جدا زي ما انتوا لاحظتوا، واحنا قلنا برضو كيف في المقدمه قبل كده. هنعمل كنترول اس وبعدين نيجي نعمل ريفرش. طيب اول ما هنضغط على الرابط فتح لي تاب جديد وفتح لي فيه الرابط. طبعا الرابط هيفتح عادي جدا نفس ده، بس الرابط هو اللي معمول دلوقتي لان لسه الصفحه بتحمل بتفتح. يعني الصفحه فتحت اهيت عادي بكل بساطه. يعني الرابط مجرد رابط بتفتحه، بس الرابط بتفتحه عن طريق التارجت اللي هو بلانك، عن طريق التارجت اللي هو بلانك. حلو قوي لغايه دلوقتي وكلام جميل قوي كمان. تمام. طيب لو جينا مثلا كده، طب دلوقتي انا عملت ايه؟ انا بدلت في المكان ده كده، ما كانش فيه اي كلام خالص، او قصدي كان فيه كلام اللي هو رويال تيم شانل، انا شلته وحطيت بدله ايمج. بس انا كنت موقف المقطع وبحسب نفسي مسجل بلغات فاعتذر، وكتبت بدله ايه؟ كتبت بدله ايمج سورس اللي احنا خدناها المره اللي فاتت عادي جدا، عملنا ايمج. بس اللي احنا عملناه هنا ايه؟ اللي احنا خلينا لما انا اضغط على الرابط يظهر لي الايمج، يعني اول ما اضغط على الصوره يظهر لي الرابط وفي صفحه تانية، اهو زي ما شايفين الرابط ظهر تحت. اول ما اضغط عليه يفتح لي صفحه جديده. مش محتاجين ان احنا نستنى الصفحه تفتح لان احنا شفناها مرتين. فيب المفهوم او المطلع اللي احنا عايزين نطلعه من هنا ان جدا سهل انك تعمل حركه او حاجه حلوه جدا زي كده. وممكن كمان تحط له تيتل، يعني مش بس كده بس من غير في الصوره يعني كده. ممكن نرجع ورا ثواني بس كده اهوت. تمام. ممكن نحط له اللي هو الكلام ده نفسه نحط له تيتل. طب ازاي نحط له تيتل؟ طيب نرجع هنا بعد البلانك نديله مسافه ونكتب تيتل
وبعدين في التيتل هنا هنكتب مثلا احنا عايزين يظهر ايه. فعلى سبيل المثال نضغط يوتيوب، نكتب مثلا يوتيوب على سبيل المثال، نقول له كنترول اس وفريش ريفريش. وعلى فكره ظهرت من شويه رساله اللي هو ريجسترد وكده عشان البرنامج ده مدفوع، بس ليه نسخه مجانيه، فممكن لو تشوفوا نسخه مدفوعه وتحملوها عادي جدا. وبس الموضوع مش صعب، ممكن انا اعمل لكم في شروحات متنوعه على تحميل البرنامج ده نسخه مدفوعه برضه عادي جدا. طيب دلوقتي شايفين عملت يوتيوب شانل ومعلم عليها يظهر لي يوتيوب، تيتل يوتيوب، وتحت الرابط ظهر لي هو برضه. ممكن نعمل الحركه دي في الصوره العلم برضه عادي، بس انا قلت اعملها في التكست افضل شويه. فهي موضوع جدا حلو. اول ما اضغط عليها برضه صفحه جديده هيفتح لي فيها الرابط. موضوع جدا بسيط وحلو ومفيهوش اي صعوبه ابدا. والصوره برضه اللي احنا حطيناها نقدر نحط صوره من النت، مش لازم صوره من عندنا، بس حطيت صوره من عندي عشان صوره التيم وكده. بس كده كده انا بغيرها قريب، بس عموما حاليا هي صوره التيم. طيب في حركه بقى حلوه تمام برضه هتفيد الناس اللي هي بتعمل ادوات، لكن عايزه تعمل ادوات بس في الموقع، اداه مثلا فحص حاجه او كده. الحركه دي حلوه هتفيد انك تشوف الحاجات البيانات قدامك مباشر. طيب الحركه دي بتعمل ايه؟ بكل بساطه انت مش هتمسح اي حاجه من المكان ده خالص ابدا. انت كل اللي انت هتعمله وانت فوق هنا هتديها سطر وسطر، هتطلع في السطر الاول كده هتكتب اي، طبعا هنا كده تكتب اي فريم، تقول له انتر، هيظهر لك بالشكل ده. السورس ايه هو؟ طبعا هو يظهر بالشكل ده. احنا بقى مش هنعمل اي حاجه كده، احنا ممكن نحط على طول رابط، والرابط ده اول ما يفتح الصفحه هيظهر مباشره بتاعنا تمام. الرابط بتاع مثلا القناه، احنا ممكن نعمل الحركه دي عادي جدا. بس احنا مش عايزين نعمل الحركه دي. انا عايز اعمل اول ما اضغط على العلامه ديت يفتح لي الصفحه قدامي هنا، مش هفتح لي صفحه تانية. فدلوقتي هتفهموا ازاي بعمل الحركه دي. احنا هنمسح السورس وهنخليها نيم، ونكتب في النص اسم اللي احنا عاوزينه، يعني على سبيل المثال يوتيوب. حلو الكلام لغايه دلوقتي. اوكي بعد ما احنا عملنا بالشكل ده كده ملناش دعوه بيه خالص، وتعال نكمل هنا عادي جدا برضو. التارجت بقى هو اللي هيتغير برضو، هيكون اسمه يوتيوب بالشكل ده كده عشان هو يفتح لي رابط اليوتيوب. والتيتل هيسميها برضو يوتيوب، بس هضيف ليها شانل بالشكل ده كده. ورويال تيم شانل هسيبها برضو زي ما هي، فخليناها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. والتارجت اهوت والكلام كل حاجه مظبوطه عادي جدا. ممكن برضه ننزل ده كده عشان يبقى افضل شويه في الموضوع، وهوت ونقول له كنترول اس وريفرش. طيب ظهر لي هنا واجهيات ممكن نتحكم برضه في الحجم بتاعها عن طريق السي اس اس. طبعا احنا مالناش دعوه بالسي اس اس، بس الحاجات اللي هي سي اس اس فهمكم عليها عشان تكونوا عارفين الموضوع. اول ما ضغط على رويال تيم شانل بالشكل ده كده هتلاحظوا لو فتح لي الصفحه دي، طبعا هي نفسها دي هيت بس صغيره شويه اهي، مكتوب كل حاجه عادي جدا اهو. الديسكورد، حساباتي، تواصل، كل الكلام عادي جدا من فوق لتحت. انستجرام، لينكس، ديتيل، المشاهدات، كل الحاجات هنا موجوده. يعني فعليا فتح لي الصفحه عادي، وبالحساب كان متسجل اهو. لو لاحظوا تحت اليمين الصوره ففتح لي كل حاجه طبيعي جدا. حتى لو ضغطنا على دي ظهر لي برضه هوم، اكسبلور، الحاجات كلها عادي جدا بكل بساطه. طيب اهي موجوده. اول ما ضغطنا عليها قام عامل لنا التارجت بتاعنا بالشكل ده. لو ضغطنا على فيو باي سورس قال لنا نفس الاكواد، وقال لنا برضه ان هو فتح لنا الرابط ده زي ما انتم شايفين، حطينا الرابط اللي هو فتحه اول ما ضغطنا عليها. فبكل بساطه الموضوع جدا سهل وبسيط انك تعمل الحركه دي. مجرد بس انك تحط الرابط على التكست اللي هو يظهر لك في الاي فريم. طيب اللي مش فاهم بقى الكود ده مش ازاي، فالكود بكل بساطه التيتل هو رويال تيم تمام، اللي احنا عارفينه طبعا من اول مره. طيب الاي فريم بقى هو فريم بير سكند يعتبر كده، فاسمها اي فريم يعني بالله صح اسمها اي فريم كده، بتتحط بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وهو ده الحجم الديفولت. انت ممكن تكبر او تصغر حجم الهاي عند واي الوايت عن طريق السي اس اس، اكواد السي اس اس تمام كده تمام. وتحت هنا قلت له ايه؟ قلت له افتح لي الرابط ده التارجت يوتيوب، يعني بدل ما هو يفتح في بلانك ولا يفتح في نفس الصفحه، لا يفتحه كيوتيوب. طب فين اليوتيوب ده؟ مفيش حاجه اسمها يوتيوب معاه في الاكواد. هيبص حاجه اسمها يوتيوب في الكود هنا، ايوه في ايه اهو نيم يوتيوب، فقام فتح على طول اليوتيوب. طب والتيتل يوتيوب شانل،
فقلت اليوتيوب شانل، فكتب لي اول ما انا اعلم عليه بالشكل ده كده يظهر لي يوتيوب شانل. برضه الرابط بيظهر ديفولت طبيعي جدا مع اي حاجه، بحط اي كود. طيب والاسم بقى هو رويال تيم شانل، فكتب لي رويال تيم شانل. بكل بساطه يعني حاجات جدا بسيطه عملها لي وبس. كان نكون عرفنا لايف فريم واللينكات نظبطها ازاي. وبرضه ممكن نحط زي بكرر واقول الاسم ده مش لازم تحطه، انت ممكن تحط بدل صوره عادي جدا زي ما احنا عملنا قبل كده. ويب مع السلامه، اشوفكم في المقطع الجاي. وكان معاكم احمد رويال من رويال تيم. ومش تنسى تعمل لايك وسبسكرايب وكومنت حلو زيك يا حلو.